مساء النور والسرور. كيف حالكم؟ لاباس؟ كنتمنى من الله يكون كل شيء على خير وبخير وبصحة جيدة ومهنيين. اليوم عندنا واحد الموضوع من شحال هادي باش بغيت نهضر عليه، واليوم عاد كتاب. موضوع اليوم هو زيارة المريض. الانسان فاش كيكون مريض كنمشيو نشوفوه، ياك؟ اول حاجة ما كنديوش الدراري بصفة نهائية، ماشي كنديو الدراري ونبقاو جلس انت نوض انت، شي كينقز شي باغي يوقف، والدراري بسلامتهم كيبغيو يلعبوا وعندهم واحد l'énergie وعندهم واحد الطاقة، وكنديوهم لديك المريض كيزيدوا يهلكوه. كيف ما كنقول دائما انا ما كنعممش هاد الاشياء اللي كنقول، ماشي حيت انا مريت من بحال هاد الظروف، لا، حنا كنهضروا عموما ونكونوا واقعيين. عموما حنا المغاربة كنهضر على الطبقة اللي فئة كبيرة منها. منين كنمشيو نزورو المريض، اول حاجة اللي مطلوبه منا ما كنجلسوش ونديرو رجل فوق رجل ونعاينوهم يجيبوا لينا الصينية ديال اتاي، وتهز الصينية ديال اتاي وتجي الصينية ديال القهوة، ويجي المخمر ويجي بغرير ويجي ويجي، وحنا كنسرطو ودايرين رجل على رجل وكاكا كاكا كاكا، وداك المريض مسكين العالم به غير الله. لا، ملي كنمشيو نشوفو المريض كنمشيو نشوفوه يعني ال maximum 10 دقائق، كنجلسو كنواسيوه وكنخرجو، ما كنصيبوهاش فرصة فين نمشيو ونصيبو فين نهضرو ونضحكو ونقصرو ونضيعو وقتنا، وداك المريض العالم به غير الله. وهذه كذلك حتى هي ما كنديروهاش. ملي كنمشيو نشوفو المريض ما كنجلسوش عند راسو ونبقاو عليه الله مسكين كيف وليتي مسكينه يحسن عوانك مسكينه، ديك المرض اللي فيك كان جارنا ومات، هاد المرض اللي فيك عمرنا ما سمعناه، وهاد المرض اللي فيك وهاد المرض اللي فيك. كنبقاو داك المريض كيحسب له، تيبقى داك المريض كيحسب له بصح وكيزيد يكمل على راسو. من الاشياء المهمة فاش كنمشيو نزورو المريض ماشي غير نشوفو ونديرو كيف وليتي الله مسكينه ضعفيتي صفاريتي حالتك ما هياش. كنوزنو كلامنا، كنعرفو شنو كنقولو، كنراعيو الشعور ديال ديك المريض، كنراعيو طبعا الشعور ديال اللي مقابل المريض، وخاصة ملي كيكون مرض طويل. الله يشافي كل واحد ويسهل على كل واحد. وكيبقى شي داخل وشي خارج، والناس ما كترحمش ديك المريض واللي مقابل المريض. كيف ما قلنا في الاول من الترابي ومن الاداب عمرنا ما كنديرو هاد التصرفات. زيارة المريض فيها اجر، الواحد كيجلس واحد 5 دقائق او 10 دقائق الا طولتي، كون خفيف ظريف. وعيب الواحد يمشي عند المريض على الصباح او مور المغرب، حشومه. راه انسب وقت هو مور العصر، لان المريض يقدر يكون بالليل ما كينعش من الحريق والالم ويصبح ناعس، ويقدر بالعشيه يبغي يرتاح بكري. راه انسب وقت بعد العصر، كي قلت لكم 5 دقائق او 10 دقائق، وكون خفيف ظريف كي قلت لكم، وحاول تخفف عليه او تخفف عليها وتقول لها اليوم الحمد لله وجهك منور وان شاء الله سحابه وغادي تدوز وكل شيء بالمغفرة. هادو كلهم كلمات كيخففوا على المريض. ماشي كنبداو نجبدو النكات ونقصرو ونقهقهو عند ديك راس المريض ونجبد الكوارث، فلان مات وفلانه ماتت وفلان جلس في الركنه وفلانه وفلانه، ونبقاو نعاودو والمريض مسكين كيزيد. سمحوا لي طولت عليكم، ولكن تاني حاجة كنشوفوا من حال اللي مقابل ديك المريض ماديا ومعنويا. الصينية حط الصينية، جيب دواز اتاي هز دواز اتاي، ومعروف هذه الكرم عندنا في المغرب، ولكن الشيء الا زاد على حده كينقلب ضده. الانسان كيعيا جسديا ومعنويا وماديا. لهذا ما فيها باس نعلموا وليداتنا ونعلموا بنياتنا، ما فيها باس منين نمشيو نزوروا المريض نمشيو خفاف ظراف، نديو اللي كتب الله معانا. الله يشافي جميع المرضى. كنتمنى ما نكونش طولت عليكم، والى فيديو قادم ان شاء الله.